بمنتهى اليأس والبؤس الزمالك بيفرط في فرصة ركوب الدوري وبيخسر من المصري 1-0. ولا أداء ولا روح ولا رجولة، كله زفت النهاردة، من اللعيبة للمدرب للإدارة، كله زفت. وهو ده المنطق، وهي دي حقيقة الفرقة العار المخرقة اللي عندنا. واللي لسه مش شايف كده يبقى يروح يتفرج على حاجة تانية، واللي شايف ان ده سكواد يقدر ينافس السنة دي يبقى لازم يتعالج. ده احنا لسه بنقول ان وقعنا وخرجنا من المنافسة مسألة وقت، ورغم كده ربنا بيديك فرصة تركب من بدري ونمشيها مع بعض بقوة الدفع لحد يناير. لكن حتى دي اللعيبة مش قادرة تعملها، وقلنا الفرقة فاضية وناقصها كتير، محتاجين مدافع. قال لك ما الونش هيبقى يرجع، نستنى احنا بقى الونش لحد ما يرجع بالسلامة ومش مهم نخسر. قلنا عايزين رقم 6 وهم ولا هم هنا. قلنا مفيش جناح في الفرقة كلها مع زيزو، وان مفيش مهاجم يشيل الفرقة ويسجل من نص فرصة، وبرضه ولا هم هنا. فمن الاخر كده الادارة هي السبب في الوضع ده. في لعيبة قصرت ومدير فني غلط، لكن في ادارة كبرت دماغها وما بصتش على نواقص فرقتها وازاي تقويها عشان نرجع للمنافسة. 6 صفقات الصيف اللي فات ما نجحش فيهم غير بنتاي، و10 في يناير ما نجحش غير 4 منهم عبد الله السعيد. 16 صفقة والناجح 5، فشل ما بعده فشل، وهي دي النتيجة. فرقة أساسية فاضية، دكة فاضية، ولسه الناس بتقاوح وبتقول لك سكوادنا جميل ونقدر ننافس عادي، ما احنا خدنا السوبر الأفريقي. يا عم دي ناس لسه بتحاول تجدد لزيزو، ويناير خلاص فاضل عليه شهر. فمن الآخر تاني اهو، أي إخفاق ووقوع للفرقة مسؤولية الإدارة مش حد تاني. بدأ جوميز بعواد في القلب، حمزة وحسام، بنتايج شمال وعمر يمين، دونجا وعبد الله وناصر، شيكا وشلبي ومنسي. نفس مشكلة ماتش سموحة، والبداية بشيكا اللي هي غلط في الماتش ده والماتش اللي قبله، وأي ماتش يبدأ فيه شيكا هتكون بداية غلط. وتاني مرة جوميز بيفضل شيكا على كونراد، وده معناه إنه مش شايفه خالص. ومن اللي الواحد بيشوف في الملعب الراجل عنده حق، بس ده ما يمنعش إن ده غلط. ولو أنت خلاص قافل من كونراد ادي إيشو، دخل عاطف، أي حاجة غير شيكا اللي هو خلاص والله العظيم ما قادر ولا هيقدر على الكلام ده ولا يقدر على بداية ماتش. هتبقى أحسن يا عم جوميز والله. بدأ المصري بضغط عالي وعجز تام من الزمالك والخروج بالكورة. ناصر عامل مجهود كبير وضغط في كل كورة، لكن بص معايا على الكورة دي بقى، من 18 المصري ل 18 الزمالك، بدون ضغط ولا مضايقة ولا حتى فاول يعطل اللعب، عشان لما نقول الزمالك عايز رقم 6 دكر سعران ما يسيبش الكرة للخصم يمشي بيها كل ده، وان دونجا مش هو اللي الزمالك بيدور عليه، الناس بتزعل. وبالمناسبة اللي قطع الكرة في الاخر كان عبد الله السعيد. شيكا بيتصاب، جاله شد، خرج ونزل مكانه كونراد، وده معناه ان زيزو لسه مش جاهز رغم وجوده على الدكة. كرة فوق العظمة من ماهر لكونراد يوديه انفراد بجاد، لكن البولندي بيضيعها بمنتهى السهولة، عشان في مفيش تترد علينا بمرتدة من المصري على الطرف تتلعب بالعرض. عمر وعواد بيتعظموا على بعض لحد ما بتعدي منهم هما الاتنين، وهدف في آخر دقايق الشوط الأول يطلع المصري كسبان، واللي يضيع يستقبل. ملاحظات على الشوط الأول، شيكا وشلبي ثنائية مخصية، لا بتهاجم ولا بتدافع. المسلوسي تايه، عمر رجع لفورمة ابن النادي، دونجا هو ده العادي بتاعه، ماهر مجهد، ومنسي ما وصلتلوش حاجة. والمحصلة شوط من أوسخ أشواط الزمالك اللي لعبها مع جوميز. بدأنا الشوط الثاني بتغيير شلبي ونزول زيزو، الزمالك أحسن شوية، المصري خلاص ركن في ال18 والزمالك ضاغط. ركنية من عبد الله لزيزو 1-2 مع ناصر، لكن زيزو بيمرن بيها جاد، فاول من مكان عظمة على حدود ال18، بيهوش زيزو وبنتايج وعبد الله بيحطها في السما. معرفش بصراحة هي المفروض تكون أقرب من كده إيه عشان نحطها عادي جون، أو على الأقل نشوطها في الجون. بعدها جوميز بيتدخل بتغييرين، بيطلع عبد الله ومنسي وبينزل مكانهم الجزيري وحسام أشرف. أما دكة تقيلة بصحيح. المهم بعد التغييرات الزمالك بقى عنده كثافة في ال18، زيزو بيعمل عرضية وماهر بيحطها في العارضة تترد لكونراد بيحطها، لكن جاد بيطلعها.
بعدها بيتصاب ناصر ماهر ويخرج، ولانه الزمالك ناصر بيتصاب بعد ما خرجنا عبد الله خلاص بيخرج ماهر وبينزل العجوز المسن زياد كمال اللي بنزوله. بعتبر الماتش خلص خلاص، هو واحد مسن زي ده هينزل يغير ايه يعني؟ ده غير لعيبه المصري اللي مقضيينها وقوع كل دقيقه، لكن العيب مش عليهم، العيب على شويه السذج اللي واقفين بيتفرجوا عليهم زيهم زينا عشان يخلص الماتش على كده. اما بالنسبه لعلي ماهر، ايه يا عم التقفيل ده كله؟ ده بيقولوا عليك حتى مدرب هجومي وبتاع. على العموم ماشي، اما نشوف ماتشك مع الحمرا هتديره ازاي. اخيرا لعبنا 3 ماتشات في الدوري، كسبنا 2 وخسرنا 1، والفرقتين اللي بينافسونا كل واحد فيهم اتعادل ماتش، يعني على الورق الفرق نقطة ما تخليناش ابدا ننهار. دلوقتي ايه المطلوب؟ المطلوب من اللعيبة والمدير الفني من هنا لحد يناير يمسكوا نفسهم وما يخسروش اي نقط، خصوصا ان احنا كمان داخلين على دور المجموعات في الكونفدرالية. يعملوا ايه بقى ويعالجوا النواقص ازاي انا ماليش دعوة، يتشقلبوا يتنططوا يعملوا اي حاجة ويمشوا نفسهم لغاية يناير باي طريقة، لعل وعسى الادارة ربنا ينفخ في صورتها وتحس ان الاسكواد ناقص وتكمل النواقص للراجل. لو كنا عايزين نكمل الموسم ده موجودين في دايرة المنافسة، اما لو ما حصلش ده فانا بقول لك اهو هنيجي يناير والفرقة خلاص خلصت وانهارت، وعلى شهر 3 خد مني بقى هنكون خرجنا من كل حاجة، سواء المنافسة على الدوري او المنافسة على الكونفدرالية اللي معرفش ليه ناس كتيرة بتعتبرها انها مضمونة قوي السنة دي. طب خد بقى مني الكونفدرالية السنة دي اصعب. وملحوظة كده بسرعة، المصري اللي كسبك النهاردة موجود معاك في دور المجموعات، يبقى وريني بقى تكسبه ازاي.